حامد بنت سعيدة والولا حسنين اخبارهم ايه؟ يا ياما مجالك ده ايه؟ جيب انت انا ما شفتهمش. المكان ده لسه زي ما هو بالظبط، ما اتغيرش خالص. كان ديز كفيل بس als irgendjemand auf dieser Welt auf dieser schrecklichen schmerzhaften Welt. Aber ich bin hier für dich. اضل حيني شغل ليل نهار، مش عارف اكفي طلبات البيت. يا ملك عشان اريك ان القرار ده كان يستاهل واني افضل احارب بقلبي لاجل هذا الوطن. قالت لي ان ابوها عايز يشوف الشقه وعايز يتكلم معاك شويه. امتى؟ بعد بكره.